ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، دائما مع المكونات الغذائية، ويعني المكون اليوم سنتكلم عن مجموعة الخضر دائما، وقد جمعنا في هذه المجموعات كل الأشياء التي رغم أن هذا المكون كان يجب أن يكون مع التوابل، لأن سنتكلم عن الثوم. ولماذا مع التوابل؟ لأن الثوم لا نستهلكه بكثرة، فقط بعض أجزاء هذا الثوم توضع في الطبيخ استهلاك يعني بسيط جدا، ومن الأحسن أن يكون في الطبيخ يعني ولو بقدر ضئيل. فمشكل الثوم أن الناس يشتكون من رائحة هذا الثوم الذي يبقى في الفم أو شيء من هذا القبيل، ولكنه يعني هذا الثوم إذا استهلك مع بعض المواد لا تكون هذه الرائحة مع القطان مع البقوليات، مع القطان مع البقوليات. الثوم لا يعطي هذه الرائحة. ثم إذا كان ثوم مخلل فلا يعطي هذه الرائحة، أو إذا كان الثوم يابس على شكل بودرة، على شكل يعني مسحوق، كذلك هو يعني جيد. فحاليا الثوم لا يبقى طول السنة. الثوم يتأكسد، كيلاحظوا الفلاحة كلهم ما يقدروش يخزنوه، لا يقدرون على تخزين الثوم لأنه يتأكسد، ولأنه يعني هذا يفقد الماء ثم يتجفف ولونه يتغير، ويعني يتأكسد لونه ومذاقه يتغيران. ولذلك لجأت بعض الدول إلى تخليله. حاليا ماشي غير بعض الدول، يعني المغرب كيخلوا الثومه مرقده هذه الى تخليل الثوم، او ممكن يبسوه الناس، يشريوا كميه اللي يوجناو يكون الثمن يعني رخيص شيئا ما، يكون الثمن بسيط. ممكن ان يشتروا كميه من الثوم ثم يزيلوا هذا الغلاف وهذه القشره وهذه الاشياء هذه، ويبسونه في الشمس فقط، يعني تيبيس هذا، ثم يطحنونه ويكون على شكل طحين. ممكن أن يخزن. شيء من الملح، يضيف مع شيء من الملح إن شاء الله يكون جيد. هذا الثوم يعني يصنف مع البصليات، يعني هذا الكرات والبصل وهذه الأشياء هذه يصنف معها، رغم عليه هي نفس العائلة هذه البصليات، يعني عائلة البصليات. هذه العائلة معروفة، حتى البصل معروفة يعني بمذاقها القوي، يعني أنها مسيلة للدموع. لماذا مسيلة للدموع؟ لأن فيها هذا التيوسيلفات، مكونات التيوسيلفات اللي هي الأليسين، وفيها هذا السلفوكسايد، يعني السلفوكسيدات اللي منها الألين، وفيها كذلك الديتين. فيها 3 مكونات قوية، وهذه هي المكونات التي تعطي قوة للثوم، وهي تعمل بقدر بسيط يعني بدون أن نكثر من الثوم. وهذه المكونات طبعا هي تنظف وتطهر الجهاز التنفسي العلوي. أشخاص عندهم كحة وأشخاص هكذا، ممكن يعني أن هذه الثوم تستهلك طازج مع الأكل، مع زيت زيتون، مع خبز، مع أي شيء، يستهلك هكذا طازج إن شاء الله، فهو يوقف هذه الكحة أو أشياء هكذا. عليا تعفنات يعني في الجهاز التنفسي العلوي. يعني وأؤكد أن هذه الأشياء ليست خلطة، هذا أكل. الناس يبدأوا يدقوا الثوم مع زيت ويجعلونه كأشياء هكذا، فالثوم ممكن أن يستهلكه الناس فهو جيد. إذا في المساء مع شربة الخضر، إذا كان فيها ثوم وفيها يعني مقدونيس وفيها يعني كرفس وفيها يعني كزبرة حبوب وفيها شيء من هذه التوابل التي تكلمنا عنها، كركم وفيها إبزار وفيها أشياء هكذا، شربة خضر فيها هذه الأشياء هي يعني خلطة غذائية جيدة يعرفها الناس، ولا تشترى من عند البائع الذين يبيعون خلطات، فيمكن أن يعملها الناس. مع الأسف ناس يصبحوا يجتهدون في هذه الخلطات ويخترعون هذه الأشياء، ولا يجتهدون في أكلهم، لا يجتهدون في وجبات الأكل. قبل الإنسان من قبل كان يجتهد في الأكل. في المغرب، عندنا في المغرب حتى الثقافة الغذائية يعني الآن بدأت تندثر. اجتهد الناس في الصيكوك وفي الهربل وفي البركوكش وفي تيلة الشطبة وفي المسائل هذه، في الحريرة، في الحسوة، في التشيشة، في المسائل اجتهدوا فيها. يعني علاش؟ لأن كانوا يعيشون بالموجود، بالأشياء اللي موجودة عندهم، ويعرفون كيف يتعاملون معها. أما الآن أصبحنا نعيش على الكتالوجات ونعيش على معلومات يعني كي نهيئ يعني وجبة غذائية، وهذا غريب جدا في هذا العالم هذا. فهذا الثوم يعني هو من الأشياء القوية التي يجب أن تستهلك، وتستهلك في الفصل البارد. في فصل البرد الآن نحن في فصل البرد، تستهلك في فصل البرد، يعني هذه في فصل أكتوبر ونوفمبر وديسمبر وواحد واثنين، يعني هذا يعني يناير فبراير مارس، هذه الشهور الباردة هو يستهلك الثوم. وهو الثوم يجنى في فصل الصيف ويخزن لهذه الفصول الباردة، وكان الناس يخللونه
لكي يستهلكونه يعني في هذا الفصل مع الحامض هذا القارص. يعني هذا في الجزائر يسمونه القارص، حنا كنسميه المصير في المغرب. يعني هذه تسميات محليه. هذا الحامض كان يرقد كذلك يخلل في الماء، وكانوا الناس يعني يطبخون به ويستهلكونه، وهو جيد يعني منكي ويعني جيد، لان يعني مكوناته يعني لا تضيع مع التخليل. فالثوم هذه المكونات الاليسين والالينوديتين هي مكونات قويه، فيه كذلك شيء من الفولاسين وحمض الفوليك، يعني هذه التترافولات. والحمض الفوليك الموجود في الثوم هو أحسن أنواع حمض الفوليك الموجودة في الطبيعة، لأن هذه السانك الفايف هيدروكسيميتيل هذه تترافولات هي الفايف اتش ام اف، هذه التترافولات هي الفولاسين عليه، هي التي يعني يستعملها الجسم مباشرة، وهي التي تعمل 100%. هناك يعني أشياء أخرى في البقوليات، مثلا في القطاني هذه في البقوليات، وأشياء مثلا في الأسبراغوس، يعني هذا في نبات الهليون نسميه السكوم بالسين يعني في المغرب، أزويي يعني بتمازيغت. هذا غني بالحمض الفوليك، أزويي غني بالحمض الفوليك يعني في كمية كبيرة. هذا الأسبراغوس لي زاسبرج بالفرنسية، أو نبات الهليون باللغة العربية. وما هذه الأشياء يعني كما قلت الناس يجتهدون في هذه الأشياء كي يأكلونها، يعني كي تكون يعني وصفات، ليست وصفات إنما وجبات غذائية. فنحن لا نريد وصفات، الوصفات هي الأخيرة. أن الناس لما يصابون بأمراض يعودون ليسألوا عن هذه الأشياء. طبعا لما الشخص يصاب بمرض سيصدق أي شيء وسيستعمل أي شيء. لماذا؟ لأن إذا لم يصدق فماذا يفعل؟ فهو مريض في الأخير. وهذا هو المشكل. نحن يعني نؤكد، ونحن يعني نتشدد في هذه النقطة بالذات. يجب أن يعلم الناس ما يستهلكون، ويجب الناس أن عوض ما يوصلوا في الأخير يوصلوا الخلطات ووصفات، فيجب أن يكون نظامهم الغذائي مضبوط وجيد ونظيف، وفي أشياء طبيعية وطبخ المنزل، ثم يقللون من الأكل ويتحركون. إن شاء الله يكون خير، لا يصلون لهذه الأشياء. فالثوم هو يصنف بين التوابل والخضر. ممكن أن نصنفه مع التوابل إذا كان على شكل يابس مسحوق، ونصنفه مع الخضر. لماذا؟ لأنه هو يكون مع الطبيخ يعني هذا، والناس يطبخون بهذه الثوم. عندنا مناطق يستعملون الثوم بكثرة، مثلا منطقة فاس سايس، هذو كلهم يعني هذو يستعملون الثوم شيء ما في مدينة مراكش. ولكن يعني استهلاك الثوم عموما هو جيد، الناس كلهم يستهلكون الثوم. ولكن نلاحظ على أن حتى أنواع الثوم البلدي المحلي يعني في المغرب بالذات يعني بدأت تنقرض. كانت مناطق كبيرة جدا في الإنتاج الثوم، وهو ينتج بسهولة ولا يحتاج أي شيء، يعني أسهل من البصل هذا الثوم يعني. لكن الفلاحة مع الأسف الشديد يعني الآن يعني واحد الوقت يعني مزروعات ما بقاوش كيزرعوها، مثل الزؤان، مثل الثوم هذا البلدي، مثل أشياء هذه ما بقاوش كيزرعوها الفلاحة، مثل الكزبرة، هذه القزبر ما بقاوش الفلاحة كيزرعوه كثير مع الأسف. والآن السوق الآن يطلب هذه المنتوجات، فيجب المنتجين الآن أن يعودوا يعني لهذه المنتوجات إن شاء الله. هذا الثوم لا يستهلك كالبصل لما يكون طازج، إنما يستهلك لما يجنى، يعني حتى يوصل طور النضج هذا الثوم. وكاين نوعين في المغرب، النوع الأبيض والنوع الأحمر، هما يعني نفس الشيء. نحن نتكلم عن الثوم البري البلدي المغربي المحلي، لا نتكلم عن الثوم الكبير الحجم المستورد، لكي لا نغلط الناس ولا نضلل الناس. فهذه المنتوجات المحلية طبعا هي التي نتكلم عنها، لأنها منتوجات